حبيباتي كنخليها ليله كامله كتزيد وكتبدا تقطر معانا كيف كتشوفوا، كتهبط من هذيك الثقب اللي درتها تحت من البصله. غير هويا ما تنساوش حبيباتي تغطيو بهذا الشابو ديالو، تغطيو البصله بحال هكا وتخليوها تقطر لنا. عليكم كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير نتوما وعائلتكم كاملين، وتحياتي لكم داخل الوطن وخارج الوطن، وتحيه خاصه للمتتبعات اللي كيشجعوني ويحفزوني، كتبوا لي تعليق زوين، كنشكركم بزاف بزاف، راني كنحبكم بزاف كما كتحبوني، وشكرا على الثقه ديالكم في الوصفات. واليوم ان شاء الله جبت لكم واحد المشروب مسكن للكحه باذن الله، للسعال الشديد ان شاء الله. هذا المشروب غادي يقضي عليه، وايضا غادي يهدأ لكم وغادي يشافيكم باذن الله من التهاب الحلق كما كان الالتهاب، وداك البلغم اللي كيكون معامر بالنخمه وداك كيكون مجموع ان شاء الله غتحيد لكم باذن الله. هذه الوصفه زوينه من اول استعمال غتحسي بواحد الراحه وغتهدأ لك المشكله ديال الالتهاب وايضا الكحه. وهذه الوصفه كتليق كل جميع الاعمار من سنه فما فوق يديروها، نساء رجال ان شاء الله، وصفه ولا اروع. ويلا نبداو على بركه الله. وقبل ما نبدا معكم الوصفه باذن الله، راه وصفه سهله ماهله، فقط ببصله واحده تكون متوسطه ومع العسل غادي يكون الشفاء باذن الله. ونصلوا على نبينا ونبداو على بركه الله. اللهم صل وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. حتى نتوما صلوا على الحبيب باش يبارك لنا الله في هذا الفيديو. ويلا لا على بركه الله. اول حاجه حبيباتي كنحتاجوا البصله تكون بصله متوسطه، ونقلبوا هذيك البصله، من الاحسن تكون بصله حمراء، ونقلبوها مزيان ما تكونش طريه من الداخل باش ما تكونش مسوسه من الداخل. تقلبوها مزيان تكون قاصحه شاده في راسها، تعرفوها بصله مزيانه. هذيك هي اللي غنستعملوها باذن الله. وكتعرفوا هذه البصله راه زوينه، كانوا كيديروها القدامى، هي اللي كتكون العلاج الطبيعي لجميع الامراض. اش نقول لكم، راه مضاد حيوي طبيعي ان شاء الله. بهذا البصل غتشوفوا النتيجه ولا اروع. نبداو على بركه الله. اول حاجه شنو غادي نديرو، غادي ناخذوا نقطعوا هذاك الشابو ديال البصله واحده بحال هكا، نكونوا غسلناها ونظفناها ونخليوها بالقشور ديالها. ونحكموا هذه القاعده اللي كتكون في اللور، ما ندخلش فيها بزاف، بحال هكا بحال هذا الشكل، تكون بحال هكا. حنا بغيناها بحال هذا الشكل هكايا. اشنو كنديروا في هذه المرحله، غادي نحيدوا هادشي اللي كيكون لداخل، ولكن ما نوصلوش القاعده اللي كاينه لتحت، ما نوصلوهاش. وهذا الشيء اللي غادي نجبدوه ما غاديش نرميوه، نستعملوه بحال هكايا في الطبخ، نحطوه بحال هكا في الطبق ونخليوه في الطبق بحال هكا. ونحاولوا نوصلوا لتحت، ها هي ما نضربوش القاعده اللي كاينه لتحت بحال هكا. هانتو بحال هكا، هانتو الطريقه هي هذه كيف كتشوفوا. صافي هانتو صافي. وما نوصلوش القاعده حتى لتحت تنحلوها من هنا، لا تبقى هنا مسدوده صافي. وبحال هكا نحتاجوا البصله نديروها بهذه الطريقه، ونوريكم كيفاش غادي ديروا هذه الوصفه. حبيباتي ملي كنقادوها من التحت كتولي هذه القاعده مقاده بحال هكا البصله. غنحتاجوا المكون الثاني كما قلت لكم، هو العسل. يكون عسل حر، ضروري يكون عسل طبيعي من بطونها، هو اللي غادي نستعملوه ان شاء الله في هذه الوصفه باذن الله. غادي نحتاجوا بحال هكايا 2 معالق كبار ديال العسل، وغادي نفرغوه في هاد البصله بحال هكا بحال هكا. شوفوا البصله شحال غتهز ليكم، تهز ليكم 2 معالق ولا ملعقه على حسب. درت حجم متوسط على حسب العائله. كانت العائله كثيره وبغيتوا كلكم تناولوا، كديروا البصله تكون الحجم اكبر من هذه بحال هكا. كان واخا يكون عندكم العسل زعما عاقد بزاف، راه ان شاء الله راه غادي يذوب معانا.
يعني انا غنوريكم الوصفه كيفاش غادي ديروا ليه باذن الله. حبيباتي البصله مضاد الحيوي، كيقوي لنا المناعه، وايضا كيستخدم منذ زمن في علاج طبيعي الامراض، وايضا كيليق الجهاز التنفسي. وبالنسبه للعسل الحر راه مضاد للميكروبات، راه زوين. دابا كما قلت لكم كنجيبوا في هذه الاثناء غنجيبوا كاس اللي غادي يكون اللي كيكون ساهل باش كتجينا القاعده مقاده مع البصل، فهمتوني؟ ديما تجيبوا الكاس اللي مقاد كيفاش غادي نحطوا البصل. ولكن قبل ما نحطوه هنا ان شاء الله ونوريكم الوصفه، غنجيب واحد العود ديال الاسنان او الكوردون، وغادي نثقبوا من التحت، غنثقبوا من التحت مزيان بحال هكا، نثقبوا هكايا من التحت. غنقول لكم علاش بحال هكا غنديروا الثقاب. تقدروا ديروا الثقاب قبل ما تحطوا العسل، لكن انايا ثقبتها دابا صافي. كتثقبوهم وغنقول لكم علاش. هانتو صافي كنديروا واحد الثقاب وكنحطوه في هذا الكاس. كيف كتشوفوا هذا الكاس بحال هكا كنحطوه في الكاس ونخليوه ليله كامله حتى هذاك العسل كيذوب معانا في ديك الليله، كيهبط لينا من ديك الثقب ديال البصله، كيهبط لينا وكيطلق لينا حتى هذاك الماء ديال البصل باش كيولينا على الدواء ان شاء الله. غنخليها دابا ليله كامله حتى يفرغ ليا داك العسل وينزل ليا البصل. حبيباتي كنخليها ليله كامله كتزيد وكتقطر معانا كيف كتشوفوا، كتهبط من داك الثقب اللي درتها تحت من البصله. غير هويا ما تنساوش حبيباتي تغطيو بهذا الشابو ديالو، تغطيو البصله بحال هكا وتخليوها تقطر لينا هذاك البصل. كناخذوا الماء ديالو ومعاه هذاك العسل حتى كيخرج لينا هذاك العنصر ديالو اللي غيكون دواء باذن الله. خليوه بحال هكا ليله كامله ان شاء الله، وغيخرج لينا هذاك كامل هذاك العسل اللي كتشوفوا، وكيخرج معاه حتى داك البصل حتى هو العصير ديال البصل، وصافي يهبط لينا كامل في هذا الكاس. وان شاء الله غادي نوريكم طريقه الاستعمال بعد ليله كامله ضروري باش كيبقى لينا على خاطر كينزل في الكاس اللي غيكون محكم القاعده ديال البصل، ولكن مع التغطيه باش ما يدوزش فيه. تحطوه بحال هكايا في بوز دو طرافاي ديال المطبخ، يعني في المطبخ عادي صافي، وتغطيوه بحال هكا وتخليوه حتى الصباح ان شاء الله، وغتلقاو ديك العناصر كلها نزلت في الكاس ديالكم. ومن بعد غنوريكم طريقه الاستعمال. حبيباتي غادي نوريكم طريقه كيفاش غادي نتناولوا ان شاء الله هذا المشروب باذن الله ديال العسل والبصل. كنخليوه الليله كامله كما قلت لكم، كيبدا يهبط لينا. انايا درتو عب الصباح حتى يعني ورا العصر بدا كيهبط لي، ينزل لي هاد شويه. لكن الا خليتوه ليله كامله غادي ينزل لي كاع داك العسل اللي درتو، ديك الجمعه الكبار كلهم غادي يهبطوا مع البصل تماما. كيولي العصير ديال البصل نازل مع العسل. انا ما عنديش الوقت باش نخليه ليله كامله باش نوريكم الوصفه باذن الله. اش غديروا في هذه الحاله؟ ملي غادي تنزل لكم كامل كتشوفوا واحد باقي عندي بحال هكا، ولكن غادي نديروا انه نازل. نوريكم كيفاش. ها هو كيكون خارج منه العسل. اشنو كنديروا في هذه المرحله؟ غادي تحركي مزيان بحال هكا تحركي مزيان هكايا، تحركوا بحال هكا صافي. حبيباتي ملي كتخلطوه مزيان امتى كتناولوا هذا العسل والبصل؟ كتناولوا 3 مرات في اليوم. يعني كيف كتناولوا الدواء ديال الكحه وديال السعال اللي كتاخذوا، الوقت اللي كتناولوا فيه الكحه كتناولوا هذا العسل وهذا البصل. يكون افضل حاجه هي قبل النوم. وبالنسبه البصل اللي كيكون صافي تفرغ لينا ما بقاش فيه، غادي نعاودوا نزيدوا فيه 2 معالق اخرين ديال العسل، ونبيتوه كذلك فوق الكاس ونغطيوه باش نتناولوه اليوم الثاني. الوصفه غادي ديروها ان شاء الله مده 3 ايام.
مده 3 ايام تكرروا نفس الطريقه اللي وريتها لكم باذن الله، وغادي يكون الشفاء تام ان شاء الله. راه من اول استعمال الكحه كما كانت او السعال الشديد غادي يتوقف باذن الله، غتحسوا بواحد الراحه، التهاب الحلق غادي يتهدأ، غتبدا تهدئه. اللي كيعانيو من الربو، اللي كيعانيو من الحساسيه، هاد الوصفه راه زوينه وجميع الاعمار ابتداء من سنه ممكن يتناولها الطفل ديالك، راها كتوقف المشاكل ديال الصدر والربو والانسداد الانف والالتهاب الحلق يعني شنو نقول لكم، المشاكل كلها باذن الله غادي تتهناو بهذه الوصفه. هذه الوصفه راه زوينه عطيتها لكم، راها روعه وبالتجربه. ديريها ودعي معايا وديريها ان شاء الله. ما تعقديش، البصله عندك في الدار واكيد العسل حتى هو ما كيختار حتى دار ويجيك تبريه تعليق، راها رحمه الوالدين. وهذه هي الوصفه ديالي، نتمنىها تكون نالت على الاعجاب ديالكم. ما تنساوش حبيباتي تشاركوا هذه الوصفه مع جميع مرضاكم اللي كيعانيوا من السعال ومن الكحه، وان شاء الله باش يكون ليا ولكم الاجر. وشكرا على المشاهده، وبسلام عليكم، ونشوفكم في فيديو الجاي. الى اللقاء.